هذه الأرض قديما كانت الجنة، كانت تسمى قرطجنة، كانت قبلة الدنيا، كانت كلما القلب تمنى. واليوم اسمها تونس، حكامها جعلوها مومس، فصارت على الشعب جهنم مبنية على أشلاء جنة. فأطلقت عليها اسماً جديداً، اسماً فريداً، أرضي أنا اليوم تسمى جهنم. وجهنم اليوم حزينة، كيف لا وهي أضحت هجينة، لا وجه لها، لا ملامح، لا مكان للحلو فيها، فكله مالح، كله مر، فقد سلبوها ذلك السر. في جهنم لا مكان للحلم، كل المكان للفساد والظلم، فهنا وكر الرديء والفكر البذيء والوقت البطيء. فأهلا بنا في بلد الوقاحة والقبح والقباحة، فجهنم رمز الإباحة، إباحة كل قذارة وتشويه لمعنى الحضارة، ملء الشوارع والقلوب بالوسخ، ففي جهنم العفن فينا قد رسخ. في جهنم يشنقون الجمال، في جهنم يئدون الخيال، دجالون عباد دين مزيف، ومنافقون عباد مال. في جهنم شباب يموت، في جهنم شيوخ العنكبوت، وشعب جهنم أضناه الكلام وأدماه السكوت. فيا شعب جهنم أرضك تنادي، أرضك تصرخ، يا شعب جهنم حتى متى للعهر سترضخ؟ يا شعب جهنم قم وقاوم، قم ودافع، دافع عن وجودك، دافع عن خلودك، دافع عن ضميرك، دافع عن مصيرك، دافع عن إرث أجدادك، عن ما ستترك يوماً لأحفادك. يا شعب جهنم، يا شعب جهنم قم لتونس، قم ودافع عن بلادك. يا أيها السيدات والسادة، وأنتم يا أصحاب السمو والفخامة والجلالة والسعادة، كلنا أبناء مجتمعات تقدس التقليد والعادة، مجتمعات جعلت من العادة عبادة، مجتمعات ثقافتها تلقى الإبادة، مجتمعات أحلام شعوبها تبقى تحت الوسادة، فقد أصبحنا مجتمعات تمجد السذاجة والبلادة. شعارنا لا للاختلاف، لا للتفرد، فهذا نوع من أنواع التمرد. ألا نشبه بعضنا انبتات عن الجذور، ألا نكرر بعضنا من الانتماء تجرد. غريبة أصبحت أطوارنا، نفتخر باجترار أفكارنا، تعلمنا أن نجهض الحلم قبل الولادة، تعلمنا أن نحيا مسلوبي الإرادة، جيل يكرر جيلاً، فبربكم أين الإفادة؟ كيف نريد بلوغ الريادة وكل منا لا يملك على ذاته حق السيادة؟ يا أيها السيدات والسادة، وأنتم يا أصحاب السمو والفخامة والجلالة والسعادة، لأن بضرورة الاختلاف ما يوماً اعترفنا، كأن الاختلاف صار عاراً أو ذنباً إياه اقترفنا.
ها نحن غرقنا في الخلاف ومن قبحه قد غرفنا، ها نحن في تشويه بعضنا البعض احترفنا، لأنما يوما عرفنا أن الاختلاف عطاء، أن الاختلاف ثراء، أن الاختلاف وجود، أن الاختلاف بقاء. يا ابن آدم خالفني واختلف عني، يهوديا مسيحيا أو مسلما شيعيا كنت أو سني، أو حتى إن كنت دون معتقد، أبيضا كنت أو أسود. فقط كن أنت، فقط كن أنت ولا تكن هم، دع ذاتك تسمو وعانق عمق الحلم. يا ابن آدم خلقك الله مختلف، فبربك باختلافك اعترف، وفي تفردك احترف. كن خليفة الله على الأرض باختلافك، ولا تتبع ذاك القطيع. عش حرا يا ابن آدم، فهذه الأرض للجميع.